شعرك معمر شيب وهبطت لك الصبغه ولا les mèches، روحي نعطيك ال mélange اللي راح يغطي لك كامل هذه الكارثة ويبدل لك لون الصبغه ويخلي لك لمعان في شعرك. كما تشوفوا في la vidéo، la cliente دي هبط لها الشيب واحد 4 سنتيمتر من تحت، les mèches تاعها راهم ولاو في ال doré وحال اللون تاع les mèches. la racine خدمنا ب la marque L'Oréal، درنا نص tube من رقم 35 وربع tube من رقم 8، خلطناهم مع oxydant volume 20 لانه فيها الشيب، و appliquيناهم غير في 4 سنتيمتر فقط اللي فيها الشيب، وخليناهم يطلعوا لمدة 20 دقيقه. après 20 minutes appliquينا les extrémités ب la marque Baby Rose رقم 12.111، زدنا لها l'oxydant volume 20 parce que فيها الشيب، خليناه لمدة 10 دقائق ومشطنا كامل الشعر بالسلاك مع بعضها. نestampيو la couleur وندخلوها في بعضها، يعني la couleur تاع la racine و la couleur تاع les extrémités. حطيت لكم la vidéo بال détail باش تشوفوا النتيجة اللي تحصلنا عليها في la racine وفي les extrémités. جات couleur ولا اروع، غطت لنا كامل الشيب. la racine خرجت لنا في ال clair كيما كانت حابة هي، les extrémités في ال cendré هذاك اللي يجي مليح. هذا هو ال résultat final، غطى لنا كامل الكارثة اللي كانت في شعر la cliente. وخليوا لنا نتوما رايكم.